أوكي، من البداية؟ أوكي. سهام الحسيني، مديرة شركة ديليفرو بالكويت، توصيل طلبات. طبعاً مو أول مرة أشتغل بمجال أغلب المدراء وأغلب الناس اللي معاي في العمل ريايل. من وأنا صغيرة، من أول ما دشيت مجال حتى الدراسة في الهندسة، دائماً الأغلبية ريايل والنساء دائماً الأقلية. في فكرة في المجتمع أن دائماً مجال الهندسة أو مجال الإدارة أو المجالات اللي فيها صعوبة دائماً فيها الأغلبية ريايل. حتى بس دشيت كملت ماجستير في العلوم الإدارية في نيويورك، كان معروف أن دائماً 70% من الكلاس ريايل و30% فقط نساء. وطبعاً بعدين دشيت مجال اللوجيستكس مع أجيلتي، هم كانت نفس الفكرة، دائماً في كل اجتماع أغلبية ريايل. بس كملت لأن كان هذا المجال اللي شدني واللي حبيته. وعملي اليوم مع ديليفرو عمل أحبه وأحب يعني حل المشاكل والبروبلم سولفينج. يعني أعتبر هذا my passion. وايد فخورة بالشغل اللي سويناه والعمل اللي عندنا والتيم اللي موجود، اللي هو اكشلي احنا اليوم في ديليفرو تقريبا 60% من الموظفين نساء، وهذا شيء افتخر فيه وايد. For you to reach your goals, I can see you are a very successful person. لازم كان في خلينا نقول failures or lessons learned. شنو تسترجعين failures that were important in your journey? وايد failures. ساعات أكلم ناس يعني أصغر مني عندنا بالعائلة أو أصدقاء، دائماً عبالهم إن الواحد إذا نجح إنه عنده السي في والصفحة وناجح. أقول لهم دائماً السي في تشوفونه صفحة واحدة، تقلبها تشوف الفيليرز يمكن 14-15 صفحة. وايد في فيليرز بس ناس ما تتكلم عنها. ما راح أقول أنا والله فشلت بالشغلة الفلانية وما قدرت بس يعني I had a lot of صراحة my career a lot of failures، خاصة الوقت اللي كنت فيه بنيويورك. يعني كان عندي failure of confidence، ثقتي بنفسي، لأن دشيت إحنا دائما نسوي مثل مشاريع صغيرة 6 أسابيع إلى 12 أسبوع، ندش بشركة نقعد عندهم 6 أسابيع ندور مشاكل، نحل لهم مشاكل. دشيت بأول بروجكت فشلت، كانت مديرتي واحدة at the time، وكانت الساعة 10 بالليل قاعد نحاول نسوي شغلة، قاعد أحط الأرقام غلط. فايتني وقالت لي أوكي بكلمك الساعة 10، هذا غلط. kind of حطمت ثقتي بنفسي، ودشيت يعني crisis of confidence، مثل يعني خلاص ما عندي ثقة بنفسي، ما أعرف أحل شيء، مو قادرة أفكر شلون أقدر أتخطى هالمرحلة، شلون أقدر أشتغل. أنا ما صار في نوع من السلف داوت، ويعني فشلت in a way إن هذا البروجكت يعني من كثر ما كنت قاعد أفكر بالفشل والمو قادرة، ما قدرت أشتغل بالطريقة اللي أنا أبيها بالمستوى اللي أنا أبيه. وظليت بهالطريقة يعني أكثر من مشروع، خلاص ما أبي أتكلم، أخاف يمكن أكون غلطانة. until وصلت مرحلة قابلت مدير جديد عطاني الكونفيدنس، قال لي أنت ليش خايفة؟ خلاص let it go، تكلمي، عطي آرائك، تقدرين. طلعت من my crisis of confidence، وليومها دائما أتذكر هالشخص هالمدير. عشان شيء دائما بس يكون عندي موظفين يدد أو أكلم أي شخص أقول لك كمدير لازم تساعد هالشخص، لازم تاخذه، مو بس إنه أوكي غلط، يمكن يغلط، يمكن يسوي أشياء أوكي، في أشياء مو ذاك، بس لازم أساعد الشخص. إذا شفته شوية، شفت في ناس ساعات أشوفهم شوية يصير عندهم confidence، دائما don't worry you're doing a good job، I push them، لأن it's easy، خاصة أعتقد حق الومن النساء، إنه يصير عندنا هالcrisis of confidence وما عندنا ثقة بالنفس، وخلاص كل شيء يصير you cannot concentrate، you cannot give your best. فهذه كانت من الفترات يعني بنيويورك اللي صدق I struggled، كنت أبكي بالليل كل يوم، مو قادرة يعني خلاص ما عندي، مو قادرة أشوف شنو what's next until يعني كان external person. يعني الواحد ساعات ما يقدر يطلع من هالأمور بروحه، you need help. عشان شي قلت لك إنه مو شرط أنا بس المرة تساعد المرة. بهالإكزامبل كان ريال، كان شخص هو اللي يساعدني وعطاني الثقة بنفسي إن أطلع من هالدوامات الكونفيدنس. ممكن نقول صار your mentor.
إيه صار ماي منتور، هي ستيل ماي منتور. فيعني قدرت هالشيء سو ماتش وتعلمت، خذيت هالاكزامبل. أنا كان عندي منتور أو مانجر، مديرة كانت شديدة علي وحطمتني إلى حد ما، وبعدين طلع لي مانجر كانت هي مرة وبعدين هو ريال، هو طلعني من هالدوامة الكونفيدنس كرايسيس. ف يعني الناس sometimes وايد من الأوقات they need help, they need a push, they need a pull. فدائما أنا أدور إنه وين ممكن أساعد أو ساعات كلمة بسيطة إنه it's good don't worry، إنه يصج يعني تغير المنتاليتي، تغير النفسية بتاعت الشخص، يعني يحسون إنهم ببيئة مريحة. فبس هذه من الإكزامبل. بس طبعاً كان في many failures أكيد. ما حد لا يغر أي شخص إنه والله إنه الحياة أوكي تروح الجامعة تكملين easy. دائماً في أمور الواحد ما يذكرها لأنه ما حد يسأل actually إنه شنو الفيليرز. بس أنت بيئة عمل يعني حتى الحين لما أفكر فيها ما أعرف أي أحد، ما أعرف أي مرة من يعني حتى صديقاتي تشتغل في الفريت والشيبينج kind of services. يعني dominantly نشوف الكويتيين وممكن حتى الغير كويتيين بصفة أكبر هم اللي يكونون موجودين في هالأماكن. في معظم يعني بالقطاع الخاص عامة تلقين دائما غير كويتيين أو الريايل دائما الدوميننت يعني percentage of workers دائما تلقين الريايل. بس يعني أنا بالنسبة لي هذا ما يمنع أن أدش في المجال أجرب. صح كان في يعني معظم الاجتماعات والقعدات اللي كان في وايد ريايل في الميتينجز وفي المكان نفسه في أجيلتي. بس أعتقد هذا ما يعني بالقطاع الخاص عامة بالكويت ما أعتقد في أي مجال أو اندستري تلقين فيه يعني الومن أكثر من الريايل بالكويت خاصة. يمكن في مجالات الإعلان دائما تلقين دائما percentage of women tends to be higher. بس generally speaking You mentioned إن meetings مختلفة بين لما كنتي بأمريكا ولما كنتي بالكويت، اللي هي لما تدشين اجتماع في 15 ريال وأنت البنت الوحيدة. شنو يعني خلينا نقول الهايلايتس اللي واضحة الفرق بين هناك وهنا المعاملة؟ بأمريكا ساعات كنت مثلا أدش اجتماع في majority ريايل اللي قاعدين بالاجتماع، بس ما عندهم أي preconceived notion أو ما عندهم فكرة عن إنه والله هذه مرة أو هذا ريال. اللي يشتغل المستشار ريال أو مرة ما يفرقون أو ما يحسبون حساب إنه. بس بالكويت أعتقد الفكرة first impression دائما تختلف. إنه أول ما أدش الاجتماع هذه مرة أو هذه مرة صغيرة في العمر، ما عنده في فكرة معينة. بس الحلو إنه بسرعة يعني هذه الفكرة أو الإمبريشن بسرعة ممكن الواحدة تغيرها. أدش الاجتماع صح في فكرة إنه منو هذه، ليش دشت، كلها ريايل، شنو خبرتها، شنو بتضيف حق الميتينج. بس أول ما أدش وأتكلم وعندي أجندة، يعني عندي خبرتي وقاعد أشرح شيء معين، هذه الفكرة بسرعة تتبخر إلى حد ما. مع إنه في اختلاف، بس الاجتماع الثاني الثالث خلاص أحس ما في هالإمبريشن إنه خلاص سهام، مو إنه سهام مرة، لا سهام فلانة بس عندها هذه الخبرة ومن المدراء اللي موجودين بالشركة وخلاص يتقبلون. فهي هذا الفيرست إمبريشن أعتقد اللي تختلف. بعد أجيلتي دخلتي في ديليفرو. سولفي لي شوي عن ديليفرو. صراحة أنا كنت وقتها في أجيلتي كنت مرتاحة، كان شغلي وايد زين. عن طريق لينكد إن، بس أنا دائما عندي مبدأ إن لينكد إن لازم دائما يكون أبديتد، الواحد حاط الإكسبيرينس اللي عنده، لأن ما تدري منو ممكن يدور تطلعين له بلينكد إن يكلمك. فطلع لي ريكروتر من سنغافورة مع ديليفرو، وداز لي مسج إنه ممكن كلمك بالنسبة حق ديليفرو في بوزيشن ما بوزيشن. أنا صراحة أول مرة أسمع عن شركة ديليفرو. أول ما قال لي قلت ديليفرو ليش بيون الكويت؟ ما عندهم يعني في عندنا شركات توصيل ويعني ما نحتاج هالسيرفيس. فقلت له أوكي ما أدري، بس قعدت أطالع منه الأشخاص اللي يشتغلون ديليفرو، قاعد أدور البروفايلز على لينكدين وشفت أكثر من شخص عندنا ميوتشوال كونكشن، عندهم خبرة عجبتني، يشتغلوا بأمازون، يشتغلوا بماكنزي، يشتغلوا بلندن. قلت أوكي خليني أكلمهم. وبس صارت مجرد يعني لقاء ورا لقاء أكلم المدراء اللي موجودين بلندن، وعجبتني طريقة تفكيرهم.
عطوني another، يعني أنا قلت لك في البداية أعتبر نفسي problem solver، أحب أحل مشاكل أو أدور طريقة أن أحل مشكلة صعبة أو complex problem. فقالوا لي إحنا نبي مثلاً ندش بالكويت السوق، وهذه المشاكل اللي نشوفها وهذه الصعوبات وشون ممكن ندش. فأول ما قعدت وكلمني كان الجي ام بالميدل إيست وعطاني هالفكرة، صرت أفكر إنه شون ممكن نحلها، ممكن نسوي كذي ندش. فصار عندي فضول إن أكمل النقاش معاهم. وأمانة يعني أول ما كلمتهم ما كان عندي صدق النية إن أطلع من كنت مرتاحة ووضعي أوكي وتوني رادة الكويت، بس لأن الفكرة ظلت ببالي وقعدت أفكر قلت أوكي في something، في شيء قاعد يشدني. قلت لهم أوكي we start from scratch. بلشت أفكر بالحلول ويعني خلاص حسيت إن الأشخاص تفكيرهم، طريقة تفكيرهم، الستراتيجيك ثينكينج ركبت على طريقة تفكيري. أنا أحب دائما القرارات اللي ناخذها كشركة تكون built on data وستراتيجي وكل شيء حاطينه on paper، ما في شيء يعني intuition أو شيء إنه لا كنا هذه خوش فكرة، لازم كل شيء يكون مدروس. وطريقة تفكيرهم كانت مبنية على الداتا يعني دراسة كل موضوع وكل قرار. كان يعني قعدت فترة أسبوع تقريباً ما أنام لأ أفكر، أروح أرد. يعني الواحد ساعات تيلج opportunity إن تروحي مكان جديد بس أنت مرتاحة مثلاً، يصير عندك يعني it's a good problem مثل ما يقولون، إنه قاعد أفكر هني ولا هني. بالأخير خلاص حسيت إن شدتني، كان عندي الفضول ودشيت معاهم بهال يعني in a journey really مع Deliveroo. وبس بلشنا، كان day one بس أنا وشخص ثاني، وحطينا البلان والاستراتيجي وفكرنا وشون. ويعني اليوم صار لنا تقريباً وأنا 2.5 سنين، والحمد لله يعني exceeded my expectations. في أجلتي كان أنت البوزيشن مالك عالي يعتبر في نوع من الليدرشيب، بس في ديليفرو أنت الحين صرتي سي او، أنت اللي ترسمين خطة الشركة كاملة. شنو الأشياء اللي اضطريتي تتعلمينها أو تنمينها على أساس تقدرين تمسكين هالدور؟ أكثر شيء تغير طريقة تفكير. مثل ما قلت لك أنا كنت أحب إن كل شيء يكون استراتيجي ومدروس، وإحنا نسوي يعني هذا الداتا يقول لنا إنه 1 2 3 فلازم نتجه بهالطريقة. فكان تفكيري كله على الأوراق، يعني very structured ومنسق إنه لازم نسوي 1 2 3. بس اللي واجهته أو تعلمته بهالفترة إن الواحد ما يصير بس يفكر بالستراتيجي، الأوبريشنز، ماركتينج، لازم تفكرين في أشياء ما تحطينها بالأوراق. ما تعلمتها في كولومبيا بزنس سكول، ما تعلمتها بالجامعة، ما تعلمتها كمستشارة أو كونسلتنت. في أمور يعني ما شلون أشرحها، تكون يعني not tangible. مثلاً شنو الكوميونيكيشن استراتيجي اللي عندنا كشركة؟ أوكي عندنا استراتيجي، عندنا خدمة، عندنا كول سنتر، عندنا مطاعم، بس شنو الكوميونيكيشن استراتيجي؟ شنو البراند استراتيجي؟ شنو الأمور يعني من شنو الأشياء اللي لازم نتعامل معاها اللي تينا من المنافسة اللي ما فكرنا فيها والله. هذه الأمور تعلمتها خلال فترتي مع ديليفرو. كانت أعتقد يعني the biggest learning for me لأنها يعني برا my comfort zone اللي هي استراتيجي وديتا وفاينانس. فيمكن أكثر شيء هي الكوميونيكيشن استراتيجي، نتكلم عن الشركة، شنو الإيمج of the company، شنو الكوميونيكيشن ستايل that we use as a company. هذه أمور ما واجهتها يعني لا بأجيلتي ولا بوقتي في نيويورك، لأن صرت أنا the face of the company، أنا الجي ام. فطريقة الكوميونيكيشن وين أطلع، حتى مثلاً طلعت بمقابلة، تكلمت هذا كله ترفلكس على الشركة، ترفلكس على ديليفرو. هني يمكن شيء جدا نادر ان نشوف السي او تكون مرة. فحتى الموظفين عموما اللي موجودين في هالمحيط مو متعودين ان هم ذا ريبورت مرة. صح. فانك تضطرين تكونين assertive معاهم، لكن في نفس الوقت ما تكونين جامدة. هم يحسون ان هم قادرين يعطون معاك، لكن بنفس الوقت ترى لازم نفرض هالاحترام انه يكون موجود. وهذا شيء احنا فاقدينه هني، لان ما حد مستوعب انه top of the pyramid it's a woman up there. يعني أنا to me الوحدة لازم تكون you're unapologetic من هالناحية. يعني حتى ساعات مو من داخل الشركة خلاص عندنا culture معين إن نحترم، والleader is the leader. داخل ديليفرو مثلا احنا تقريبا 60% من الموظفين women. والleaders اللي عندنا المانجرز عندنا 4 أو 5 managers، 3 منهم women.
internally احنا متقبلين هالفكره، ما عندنا شيء اسمه إن في بيري ما بيري. خارج الشركه ساعات عندي اجتماعات في ناس ما تتقبل انه والله انا بكلم التوب السي او الجي ام، فايهم ساعات ما يتقبلون، يبون مثلا يقعد يمي زميلي ريال يطالعونه قهوه ويكلمونه قهوه. بس اعتقد يعني اللي تعلمته الحين في خبرتي بعد الفرن، الوحده لازم تفرض مكانها. انا I'm the manager I'm the boss، التعامل معاي، واللي ما يقدر يتعامل معاي انا كمرأة مهما كان البزنس يعني some way it becomes secondary. ان الشخص الفلاني مو قادر يتعامل معاي كمرأة، انا البوس انا المانجر، خلاص يعني ممكن يصير في نوصل لمرحلة إن ما نقدر نشتغل مع بعض مهما كانت العلاقة استراتيجية ومهمة. بس إذا ما في تعامل أو إذا ما في قلة احترام بين أي رجل أو مرأة معاي كمديرة أو يمكن تكون زميلتي مديرة، يعني مستعدين إحنا أن نقطع العلاقة لهالدرجة. فعندي إنها هذا خط أحمر. وأعتقد هذه الطريقة أن نعود الناس إن there's a woman on top، اللي مو قادر يتقبل هالشيء ما نقدر نشتغل معاه. نسبة النساء اللي بالشركة هذا شيء أنتم حرصتوا إنه لازم يكون موجود، ولا هو صار وأنتم يعني مثلاً سعداء إنه قادرين إنكم توفرون بيئة مريحة؟ لأن إذا أي شركة فيها كمية نساء كبيرة معناتها هم مرتاحين، فقاعدين قاعد تستقطبون هالنوعية. صح، أعتقد هذا اللي صار، لأن عندنا مثلاً maternity leave it's a very generous maternity leave. يعني ممكن الوحدة تروح تطلع 3-4 أشهر ترد، ما يعني أنت بنقول we don't punish anybody. أي وحدة مرة تبي تروح يكون عندها فاميلي، حتى paternity leave عندنا بالشركة طويل، يعني نعطي المجال حق أي ريال إنه يروح ياخذ وقته، يعني يكون مع his family مع his baby. فأعتقد هذا اللي ساعدنا إنه to attract and keep female talent. بس إحنا يعني ما أقول لك إنه رحنا ندور إنه لازم ندور يعني نبي women، ما دورنا، بس مثل ما قلت أعتقد لأن البيئة حسوا إنه والله مرتاحين وفي opportunity ونقدر إن نوصل ونصعد حتى لو قررنا إن ناخذ time off أو نقعد نكون بالبيت. أعتقد هذا اللي ساعدنا، فالحمد لله يعني بالعكس بس at the same time نبي diversity، مو شرط إنه بس يكونون كلها نساء والمانجمنت تيم، ففي نوع من الميكس حالياً. هذا توجه الشركة كشركة انترناشونال ولا لوكال؟ وسؤالي لأنه بالعكس إحنا ساعات هني تشوفين في شركات يقول أنا أفضل أني أوظف الرجال لأنه أسهل بالنسبة لي، أنه يكون في أقل مشاكل، أقل مثل ما قلنا ليفز. ممكن هي تكون وتحتاج تضطر أنها تترك يوم مبكر عشان عيالها، فأنا أسهل لي أني أوظف رجال من أني أوظف مرأة. يعتمد على طبيعة العمل. يعني طبيعة عملنا أول شيء يعني ما في بصمة، ما في أوقات معينة، خلاص في ثقة، إحنا نثق بالموظف. فاللي عندنا interview process، نقابل الشخص نفهم إن هذا الشخص هل يقدر يتأقلم مع السيستم اللي عندنا، اللي هو سيستم locally أتكلم built on trust، إن الشخص راح يخلص شغله، ما يهمني أنا الساعة 8 الساعة 10 يمشي الساعة، إنه في trust. فهذه الشغلة الأولى. فإذا كانت مرة أو ريال، سواء مرة أو ريال، مرة خذت تايم أوف لأن بتروح تجيب عيالها من المدرسة، أدري إنها راح تخلص شغلها، فما عندي إن ما أحاسب المرأة أو الريال على شغلها حسب والله كم يوم خذ أوف فخلاص في تراست، أدري إن الشخص راح يخلص شغله، فأنا مطمنة مهما كان ريال مرة، فما عندي هالفكرة. بعدين أعتقد المرأة أنا من اللي شفته بس تعطين أي شخص بس في هالإكزامبل مرة تعطينها الحرية إنه والله خذت إجازة، خذت إجازة أمومة وردت عندها ولاء للشركة، لأن حست إن أنا هذه بيئة مريحة، قدرت إني آخذ تايم أوف ورد، فترد وهي مرتاحة تعطيك في الشغل 150% بدال 100% اللي ممكن تحصلينها. فهذا اللوكال بيرسبشن إنه build trust، والشخص والموظف راح يعطيني أكثر من اللي يقدر عليه. وجلوبالي بالعكس هذا شيء جدا مهم. احنا عندنا Global Women Survey دائما كل كوارتر، يعني it's published بالشركة كلها، شنو الearning gap بين الريايل والمرأة في العمل، هل في gap بالearning، هل في مثلا، لأن هذا الشيء يشوفونه وايد بأوروبا وبأمريكا بدون ما يحسون، يعني مو شيء إنه مؤهمة، ما يقولون لا والله المرأة روح نعطيها معاش أقل، بس لأن الريال طبيعته ينيغوشيت، يروح يقول لا أبي أعلى، هي pushes، أو المرة ممكن تاخذ تايم أوف ترد ما توصل إلى مركز as high let's say as زميلها الريال، فتلقينا في جاب في المعاشات.
فكل تقريباً 4 مرات بالسنة يسوون published annual report أو quarterly report إن في earnings of الميل average وفيميل بكل الدول اللي ديليفرو متواجدة فيها globally. فيعني أكيد كشركة هذا شيء جداً مهم إنه يكون في equality، والequality حالياً in this generation لازم يعني you have to focus on it. ما يصير تيجي مثلاً لا نبي equality بالشركة بدون ما يصير في oversight إنه شنو الداتا، شنو الأرقام، شنو المعاشات، شنو البوزيشنز اللي فيها ريايل اللي فيها. فيعني لازم يكون a very deliberate effort إن نبي يكون في equality. أول مرة طلعوا الريبورت عندنا بديليفرو كان في gap، الحين شوي شوي قام لأنه صار في visibility. الكل صار يعرف إنه والله معاشات بهالديبارتمنت أعلى، الريايل هنا أكثر، صار في push إنه يصير في equality. فصار شيء الكل واعي على هالموضوع which is very important أعتقد. وأنت بخبرتك في الحين 3 أماكن اللي اشتغلت فيها، واحدة خارج الكويت وبعدين شركتين بالكويت، لما تشوفين إن هذه البيئة متوفرة، التعاون بين أنا بالنسبة لي مهم النساء العاملات، التعاون بينهم لما يشتغلوا مع بعض هل هو أفضل؟ تعاون إن يعني يساعدون بعض. أمانة أعتقد تعاون بين الجميع مهم. يعني المرأة لازم تدور تعاون، مثلا عند مديرها رجال لازم تكون في تعاون بينها وبينه، يكون في شفافية بالكلام بالنيغوشيشن. مو شرط إنه بس المرأة والمرأة يتعاونون. فيعني من هالناحية أعتقد لازم يكون في شفافية، والمرأة لازم دائما المرأة أعتقد فيها نوع من تخاف أو تتراجع في أكثر من كتاب، يعني psychological perspective إن المرأة فيها تخاف، مثلا ما تبي تروح تناقش معاشها، لا ما بي أستحي. أو الرجال ما عنده مشكلة whether سواء كان مديره رجال مديرته مرة يروح يقول والله أنا أبي، أنا أستاهل، أنا أستحق. المرأة لحد ما فيها نوع من تخاف أو تتردد. هذا الشيء يعني مو أنا ما قاعد أقول إن I'm a feminist or I believe in equality، بس it's يعني almost bred into women إنه تخاف. فأعتقد لازم تتعاون مع مدير whoever it is اللي موجودين بالشركة، خاصة المدير. دائما لازم تكون علاقة قوية بين الموظف والمدير، ويكون في شفافية. وهذا والله أنا أبي أوصل لهالمرحلة، أنا عندي expectation إن معاشي يكون بهالدرجة، أنا شنو اليوم، شلون البرفورمانس مالي، هل وصلت هني ما وصلت. هذه النقاشات it's يعني شيء جدا مهم. وأنا شفت حتى عندنا بديليفرو أول ما بلشنا الموظفات خاصة ما كانوا يجون يطلبون والله أبي أحتاج، أنا أبي أوصل لهني، أنا مع أن الريايل لا، هي يقول أنا أبي أستحق، أبي أوصل لهني. أعتقد هذا اللي يخلق نوع من الجاب بين المرأة والرجل، خاصة financially. فتعاون مع الرجال مع المرأة does matter، يعني مهم جداً. اليوم as a CEO وانت تشوفين الشابات اللي عندكم اللي يجون يشتغلون، شنو من اهم الاغلاط اللي قاعد يسوونها اللي اوكي هي فهمت ان انا لازم اصير confident و assertive، بس قاعد تسوي غلط مثلا؟ شنو اهم الاشياء اللي قاعد خلينا نقول تخرب عليها؟ شوف أعتقد يعني قاعد they're trying to be confident. للحين ما يطلبون بنفس الطريقة، إن مو بس يطلبون إن يشوفون حق نفسهم a vision of their career مهما كان. يمكن تكلمنا إحنا إن المرأة عندها طموح إنها تبي تصير أم أو فعندها الخطة ببالها، بس يمكن من ناحية الكارير ما عندها خطة. فتفكر بس يعني من اليوم لباكر بعد شهر، ما عندها والله شنو البلان، أنا وين أبي أوصل، شنو السكيلز اللي أبيها، شلون أقدر أنميها، والله أبي الكوميونيكيشن سكيل عندها. يمكن بس أعتقد هذا مو بس المرأة، يعني بوث، بس إنه short sighted to some extent. إنه لا أنا أوكي أبي هني، يمكن أبي ترقية، يمكن أبي أتعلم، بس ما عندها إن أنا أبي أوصل، أبي أصير هني، عندي القدرة، أقدر أصير CEO، أقدر أصير GM اللي هو. ساعات I push إن something عندنا شيء نسميه development plan أو individual development plan، إن الواحد يتمرن فترة هاي promotional cycle، عندنا performance نشوف evaluation. بس دائما أقول حق التيم خلي عندكم development plan حقكم، شنو الأشياء اللي تبون يعني تنمونها، شنو السكيل سيت، شو يعني what's next. مو بس داخل ديليفرو طلعتوا من ديليفرو، شنو الopportunity اللي تبونها. خلوا هذا الشيء ببالكم، لأن على أساس إذا شفتوا الفرصة تحطوا والله أنا أبي أوصل لهالأشياء، فشفت فرصة بروح. يعني similar to me، أنا بس كنت بأجيلتي، كنت مرتاحة، كان عندي منصب، أوكي كنت مانجر، بس لأنه كان ببالي إن أنا أبي أوصل إلى مكان معين، أبي أوصل كجي إم كسي أو، بس يتني الفرصة
I recognize that إن أوكي أنا صح، أنا أبي عندي بلان حق my career وعندي طموح إني أوصل لهالمرحلة، بس يو ديليفرو قالوا عندنا هالفرصة، قلت أوكي هذا طبق مع اللي أنا بيه، بروح ديليفرو. مو بس إنه أوكي أنا مرتاحة أو بي what's next. فbuilding الفيوتشر كارير مايند سيت، ويكون الوحدة خاصة عندها الطموح وأقدر وراح أوصل وأبي أوصل مهما كانت يعني وين تبي توصل. أكيد in her life as a mother as a wife it's okay يعني، بس هذا separate. خلي الوحدة يكون عندها طموح في مهنتها يعني في الكارير لايف. شنو you would say the main skills as a person؟ خلي ال hard skills, we're talking about the soft skills. لازم تكون عندي على أساس إنه يعني أنا طموحي بصير CEO. I want to become that. شنو الأساس اللي لازم يكون عندي على أساس أقدر أشغل هالمنصب؟ أعتقد one الكوميونيكيشن، يعني هذه مو هاي soft و hard skill إلى حد ما، يعني written communication وverbal لازم تكون، يعني لازم الواحد يقدر يعبر عن أفكاره. يعني مهما كانت عندك أفكار يعني استراتيجيك وتفكرين وأبي أسوي، إذا ما قدرت تعبرين عن أفكارك written verbal، وهذا شيء دائماً I push التيم اللي عندنا. والله عندنا اليوم meeting هدل، أصغر واحدة بالتيم أو أي شخص بالتيم present. لازم واحد يكون عنده ثقة to communicate الفكرة، مو بس إنه يطلع to present بس يركب الفكرة اللي عنده، يقول والله 1 2 3 هذا الاستراتيجي. أعتقد communication يعني is so important. وساعات ما أشوف الستريس على هالموضوع، على الكوميونيكيشن. إحنا مثلاً بنيويورك كان دائماً لازم يعني الريتن البرزنتيشن، مو بس المدير، يعني ساعات هني دائماً أشوف المدير هو اللي يطلع يتكلم. نروح ميتينج في whatever a big meeting في وايد ناس، دائما المدير من الشركة الثانية مثلا هو اللي يتكلم. احنا عندنا لا، الجونيور لازم يتكلم، لازم يكون عنده السكيلز كت، لازم ينمي السكيلز. اعتقد كوميونيكيشن كأني مانجر لازم يكون عنده people skills، لازم يكون عنده النية انه تو منتور، مو بس انه والله انا المديرة فعندي موظفين اقول لهم سوي 1 2 3. هذه مو الفكرة من الواحد يكون مدير او قائد في شركة. لازم يكون عنده احنا نسميها او كان في شركه الاستشارات عندنا apprenticeship مش بالعربي، انه يعني اخذ شخص جديد اعلمه كل شيء يعرفه، يقعد معاي انا اسوي كذي، اخذه ك يعني apprentice. انا احب هالترمينولوجي ان الشخص apprentice، اعلمه كل شيء يتعلم مني. فلازم اي ليدر يكون عنده هالفكره ان I'm a mentor. مو فائدتي بس ان اقول حق الشخص سوي الشغله الفلانيه، لا، لازم اعلمه شلون يسوي الشغله الفلانيه. I think يعني this is so important عشان تقدرين يعني تنمين التالنت اللي موجود وتشدين الناس. يعني من الاسباب اللي اعتقد ديليفرو اليوم نجحنا وسكسسفول ان عندنا تيم يشتغل، تيم طموح، تيم مرتاح. فلأن يدرون راح يتعلمون، لأن يدرون أن كل المدراء اللي موجودين راح يعلمونهم وينمونهم ويعطونهم this apprentice feeling. فأعتقد this is also very very important. ثالث يعني soft skill patience، يعني with people، خاصة مو بس داخل الشركة، برا الشركة. مو دائما راح تقابلين ناس يتفقون معاك بنفس طريقة التفكير أو يعني نفس طريقة النيغوشيشن اللي هو لازم يكون الليدر يقعد ويحط نفسه بالشوز of whoever other party، لأنه راح تعاملين مع ناس برا الشركة، ويكون عنده patience ويتفاهم ويكون أوكي slow، أتفهم شنو الوجهة النظر الثانية، أتقبل أفكارهم. هذا بالنسبة لي كان شيء جدا صعب، لأن كنت جاية من بيئة بنيويورك عندي طريقة تفكير وأبي 1 2 3، وأنا شيء طريقة العمل أبي الكل يشتغل على طريقة العمل اللي عندي، يعني مو شرط إن راح نتفق عليها. فالحين صرت أتعلم إن I take a step back. أول ما أقابل أي شخص أو أي شركة أو مطعم، إحنا نقابل وايد مطاعم، أفهم شنو طريقة عملهم. يمكن ما يبون أدز لهم إيميل 14 صفحة أشرح لهم شنو نبي نسوي، يمكن يبون واتساب مسج، يمكن يبون إنه بس أدق على فلان. طريقة العمل وإنه يكون واحد سلس شوية إنه يتعامل. هذه أنا for me أول سنة كنت يعني ما حد يوديني اجتماع، يقول لا تين اجتماع، لأن ما أقدر أتأقلم أو ما خلاص أبي طريقة العمل اللي إحنا متعودين عليها. فلازم الواحد يتقبل ويؤدابت يعني لحد ما. اليوم حق أي وحدة بادية هالكارير شنو تنصحينها؟ لا تحط ليميتس على وين تبي توصل. يعني الواحد يقدر يشتغل ويقدر يوصل. ساعات إنه لا الكويت وما أقدر وما في، أو بس مو شرط. اللي يشتغل
ويجتهد، دائما ممكن تحصلين مدير يقول والله الشخص الفلاني هذه شاطرة، أنا بساعدها، راح تطلع تقدر، يعني الأوبورتونيتيز تطلع من أماكن ما تتوقع عنها. فدائما الواحد يحاول، لا يعني دائما give your best مهما كان. don't إنه لا ما أقدر، أو خلي عندك الثقة ودوري الأشخاص اللي يقدرون يساندونك. it could be anybody. مثلا واحدة بالدوام توها بادية شغل، تروح تكلم مديرها والله أنا عندي الطموح الفلاني، أنا أبي أسوي، عندي هالنية، هل ممكن تساعدني بالشغلة الفلانية أو بالcommunication skills؟ والواحد يطلب المساعدة. مو شرط إنه لأن الواحد شاطر كل شيء يسويه بروحه، أو يدش مجال العمل ويكون شاطر وواصل وخلاص فاهم كل شيء. مو شرط. تروح عند المدير والله أنا أبي 1 2 3، شخص ممكن تثق فيه، عندي هذا الطموح، ممكن تساعدني، ممكن تنميني، ممكن يكون مدير، يمكن يكون شخص ثاني بالشركة. لأن أغلب الوقت أي شخص ممكن يعني يكون سينيور تسألينه تطلبين منه المساعدة راح يساعد. بس ساعات هم عبالهم لا والله يعني فاهمين ما له داعي أساعدهم، أو always الواحد لازم يسأل. ask for help, ask for guidance from people around يعني. Thank you for being here, Siham. And I very much enjoyed this conversation. Thank you, Taiba. It's my pleasure. Absolutely. مشكورة.